जौक इस्तेमाल करो भाई साहब। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया, नारे तहकीक, नारे तहकीक, हुसैन तेरे जानिसार, हुसैन तेरे जानिसार, हुसैन तेरे जानिसार। दीन तो कुर्रा किबला काली शकील हम कर दी सो। बाहर मिलाने शुरू करो पुत्र। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. سبحان الله जी. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. سبحان الله. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. दुनिया बहुत अच्छा होगा सही है। فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. بل أحياء ولكن لا تشعرون.
بشيء من الخوف والجوع ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون